احنا اللي في وشنا ده حرف ال القطعة اللي في وشنا دي حرف ال. احنا طبعا ده حرف السي، وده الفاصل ما بين حرف ال وحرف السي. دي قطعة رقم 4 ال المبنية دي. بعد كده قطعة رقم 3 الفاضية دي ال. قطعة رقم 2، وبعد كده قطعة رقم 1 دي 1 ال. عشان تعرف تمشي. يلا مش مشكلة بقى، عدت الحمد لله. المهم ده كده حرف الام يا جماعة، ده كده حرف الام، وده الفاصل ما بين الام والال. القطعة الفاضية دي 23 ام، والفاضية اللي بعدها 24 ام. القطعة اللي على شمالنا ديت 32 ال. يبقى احنا ما بين حرف الام وحرف ال. نخش بعد كده على حرف الكي، وانا مطلوب مني قطع في حرف الكي اللي في وشنا دوت، والمبني في وشنا دوت حرف الكي. خلينا نعرف احنا فين وايه القطع اللي في وشنا، وخلينا نروح نصور القطع اللي مطلوب مننا في حرف الكي. اللي في وشنا ديت المتشطبة واجهة دي 60، واللي جنبها الطوب الاحمر دي 61. هندخل بقى علشان خاطر نطلع الكي. طبعا احنا بنتكلم على حرف الكي. هندخل علشان خاطر نصور قطعة 47 كي. اللي هناك في وشنا دوت الشارع الفاصل او شارع النوادي، ما يسمى بشارع النوادي. في وشنا ده على طول كده. هندخل من هنا شمال عشان نمشي في قلب حرف الكي ونصور. قطعة على شمالنا النص دي 57 كي. هنا هنكمل بقى لحد ما نوصل القطعة دي 54 كي مثلا، حي السادس. الشارع اللي ورا شارع النوادي. فرق المنسوب يا جماعة، الحتة هنا منخفضة والشارع عالي من ورا. يعني شايفين أنا هنا دلوقتي في الأرض أهو، ديت البدروم بتاع العمارة اللي على الشارع الفاصل النوادي. والدور الأرضي تحس إنه دور أول، وهكذا. العربية عالية أهي. إحنا هنا هنمشي هنا 54 53 دي 52. هنا قطعة 51، دي قطعة رقم 50. دي قطعة رقم 50. بعديها رقم 49، وبعد 49 48، وبعدين 47. تقريبا اللي محفورة ديت 47، واللي مبنية دي بالمناسبة قطعة رقم 11 اللي على الشارع بره. يعني دي قطعة رقم 11 اللي على الشارع بره الرئيسي، هي القطعة اللي ظهرها مبني ديت. وهتأكد تاني من الخريطة. فعلا القطعة المبنية دي قطعة رقم 11، لسه المفروض واجهتها بتتعمل. في وشها كشك كهرباء، وده الشارع الرئيسي فوق. انا مصورها من الشارع الداخلي عشان صورت 47. خلينا نكمل كده. 47 46 طبعا دي فوق 11، بعدها 10، بعدها 9، وهكذا. احنا في حرف الكي يا جماعة. كل القطع دي في حرف الكي. هنكمل في حرف الكي زي ما انتم شايفين، اللي عايز يشوف حرف الكي. وده الشارع الخارجي بره المونوريل اهوت. انا في الشارع اللي في الظهر ال 18 متر الداخلي اهو. ده الشارع الداخلي، وده الشارع الخارجي بره. نشوف في حاجه هتخرجنا منه ولا لا. بس كل دوت حرف الكي من جوه، من الشارع الداخلي اللي في ظهر شارع النوادي، واللي في ظهر المونوريل او الشارع بتاع محور بن زايد. شفنا 11 كي من جوه. ممكن لما نطلع الشارع الرئيسي بره اوريها لكم، هنلاقي مخرج كتير. قطعة تانية عايزين نصورها، قطعة رقم 10 اي، برضو من القطع اللي طلبت مننا حرف الاي. بس خلينا نقف عند الميدان اللي هناك دوت ويقول لكم انا في انه فاصل. ادي المونوريل اهوت،
الشارع الداخلي منخفض، منسوبه منخفض عن الشارع الرئيسي، برضو عشان تبقوا عارفين. كل ده احنا في حرف الكي من جوه، يمكن اول مره اخش في حرف الكي الكلام ده. دي قطعه رقم 31 كي. دي هتعديني ولا مش هتعديني؟ ان شاء الله تعديني. اوكي، هنقف هنا ونقول احنا فين بالظبط، في احرف ايه، وهل في حاجه تطلعنا ولا مقفول. هو على العموم مقفول، بس هنقدر نطلع من هنا ونعرف احنا فين. احنا كده في وشنا ايه الحروف ديت، وهنطلع منين بالظبط حالا. ده كده يا جماعه حرف الجي. القطعه المبنيه دي 170 جي على الشارع الرئيسي بره على المونوريل، ودي 125 جي الاعمده بتاعه البدروم ديت او سقف البدروم، ودي 35 جي، واللي بعديها 34 جي، واللي بعديها 33 جي المبنيه ديت، ودي 32 جي. ده كده حرف الجي يا جماعه، وده حرف الكي. هنطلع لحد ما نوصل على الشارع الفاصل اللي في وشنا. ده حرف ال، بقى ده حرف ال، وده حرف الكي، وده حرف الجي. الكي والال والجي. هنروح نصور حرف الاي علشان خاطر مطلوب مننا 10 اي، وبعد كده نخرج من على الطبيعه. ولو عرفت اصور 11 كي من على الرئيسي هصورها. اللي في وشنا ده يا جماعه حرف الجي. القطعه الناصيه اللي على يميننا ديت دي قطعه رقم 1 جي. وفي وشنا منطقه الخدمات بتاعه الحي السادس. منطقه الخدمات بتاعه الحي السادس دي قطعه 1 جي. هنكمل كده، ده حرف الجي، هنكمل في حرف الجي، وبعد كده هيبدأ حرف الاي. بعد كده هيبدأ حرف الاي، هنخش على حرف الاي ان شاء الله. خليكم معايا. دي قطعة رقم 11 جي الناصية ديت. القطعة دي 91 جي، اللي مبنية دي 90 جي، واللي جنبها بتتبني دي 89 جي. ودي منطقة خدمات الحي السادس زي ما انتم شايفين. دي قطعة رقم 92 جي، وده ميدان فاصل ما بين 4 مناطق: حرف الجي، وحرف الاي، وحرف الاتش، ومنطقة الخدمات. وده الشارع ده يطلعنا بره، معرفش مفتوح ولا لا، بس خلينا نشوف احنا فين. دي قطعة 1 اي، المفروض هنصور 10 اي. دي 1 اي، ودي كده 132 اتش، بعدها 131 اتش الناصية. دي كده 2 اي، تلاتة اي، 4 اي، 5 اي، 6 اي، 7 اي، 8 اي، اللي مبنية دي 9 اي، واللي بعدها دي 10 اي. دي قطعة رقم 10 اي. دي قطعة اتطلبت مننا. طبعا اللي على شمالنا ده حرف الاتش، مكتوبة 121 اتش الحديدة دي، وهكذا حرف الاي والاتش. وبكده يبقى احنا صورنا لكم الفيديو التاني والاخير للحي السادس، والفيديو اللي بعد كده هيبقى الحي السابع. لو محتاجين حاجة ترجعوا لي فيها مباشرة. دمتم بخير. عايز اقول لكم عشان اخرج من الحي السادس خرجت من الحي التاني. يعني انا دلوقتي عشان اخرج الطريق الوحيد اللي مفتوح لي فضلت امشي مش لاقي مخرج على المونوريل من الحي السادس او على محور بن زايد. مشيت لحد ما وصلت للحرف بتاع اي بتاع الحي التامن. ده حرف اي الحي التامن، تخيلوا بقى. المهم هنكمل اهوت. هوريكم قطعة رقم 11. هوريكم قطعة رقم 11 كي من بره. انا صورت 47 وصورتها من ظهرها. هوريكم 11 كي ونقفل الفيديو. يبقى احنا كده ايه،
صورنا اللي احنا عايزينه ووضحناه لكم. كده احنا خلصنا الحي الثامن. تخيلوا ده كده حرف الجي، الحي السادس. نروح بقى لحرف الكي وهنصور لكم قطعة رقم 11 كي، علشان خاطر يبقى احنا كده صورناها من على الطبيعة. طلبت ما شاء الله مسجد بر الوالدين، حلو والله. مسجد هنا معمول في بدروم ولا في ايه تقريبا. طبعا الحي السادس اتغير، مباني كتير جدا. محطة المونوريل اهيت. كده احنا في حرف الكي، كده احنا حرف الكي، الحي السادس، بيت الوطن، على محور بن زايد الجنوبي. وادي محطة المونوريل. خلينا نشوف قطعة 11 كي علشان خاطر كده يبقى قفلنا الحي السادس كله، صورناه لكم. والحي السابع الفيديو الجاي اطلبوا القطع بتاعتكم في الحي السابع لو سمحتوا، والحي الثامن بعد اذنكم. قطعة رقم 11 كي اهو. هنخش من رئيس اهوت، هنخش على قطعة رقم 11 كي. هي القطعة اللي متعلق عليها الواجهة دي قطعة 11 كي. أرجو كده إن أنا أكون وصلت الرسالة. هي في وشها أو قدامها كشك الكهرباء، وأتمنى إن يكون استفدتوا بفيديو الحي السادس بيت الوطن.